صباح الخير عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. صباح جديد، فلوق جديد. شكون حالكم؟ نصبحوا لكم على هاد الطبيعه وعلى هاد الشيء الزوين. صباح الخير عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فيديو جديد في صباح واحد الجو زوين، شميشه. ندوريكم الكاميرا. صافي البارح مبقيت صورت لكم والو، عرفتي عينا بزاف او ما نعسناش بكري، هذه هي المشكله. بقينا كندورو حتى ما نعسناش بكري. ما كاينش احسن من هاد المناظر صراحه والله. هاد المنطقه هذه ديال صويره الشياضمه كيف ما كيقولوا، منطقه زوينه وفيها واحد الجو زوين، فيها واحد الجو واعر يضرش بالنسبه لصحاب الحساسيه، ما كيأذيهمش. قلت يلاه بديت نتصور لكم وما يعيطوا عليا، ما باقي ما غسلناهمش هما باقين. والبارح ضربت صبعي صبحه نخدمها ب 3 الصباع. طيب في الخبز باش نفطروا، نروحوا بالزبده والكونفيتور باش كنقرصوا فيها. شوف حداك تمايا. ودابا حنا سالينا الشقه، هاهي الدنيا تجمعات. شو سبحان الله، العروبيه كتكون عندها ديك النغمه ديالها. حنا جمعنا الدنيا، اهي كلشي مطرف، كلشي مصايب، داكشي بلدي. باقي غير الكوزينه، غسلوا المويعنات حنا الصابون كيتصبن. هذاك سميتو هو طاجيننا كيطيب، وحنا في الطبيعه. تشروها بالفلوس ما تلقاوش بحال هاد الكليسه هادي. الطويجين كيطيب. تسكتي الحاره ايوا صافي. هذا دابا وسط النهار. شوفوا معايا انا المروت هذه راه زوينه. هاي دقتني شوكه، هذه راه فن هاد المروت. دابا نوريكم المنافع ديالها.
هاي هاد النبتة كاين اللي كيقول لها مروت، كاين اللي كيقول لها مروت. اش كديروا تم؟ كتعرفوا دوك العتوكات اللي كيقول لك ضاربه الكاريه؟ شو هذه؟ هي ضاربه الكاريه. كيخافوش. كنصبان شوفوا الشوميلي ديال العربيه. شوفوا الشوفو ديال العربيه. شتي هذا هو الدوش. تمام. الزوين يا خيت انا ايه عادي. يلا البهيمه. زيد قول لهم باي باي. شو عندها ماما؟ ها عندها ماما. شتي عندها ماما؟ شتي ماما ديالها. زيد يلا زيد. ديرها ما قدش يمشي الطب. ماما ماما حجر. زيد نهز. طلاله ها بات نجاة كيخدم فيه ماشي كيخدم. خدم في الزيتون قالت ويلا معايا نمشي نشار الحوايج. ندو الحصيره. نشرو هاد الشبيكه. وهاد الشطابه ما خصكش تبقاي توسخها. جيبي ديال الدم الله يرضي على بنتي. هاد العام نصدروا القرعه. يا رانا اذا مشيت راه عندنا الحق اللي كيقلعوه بصح. ديما كتنوض الحوض. واش هذه الخضره ماشي الحمراء؟ هذه هي الخضراء. نفوروا عليها. هاي تبغي قلع راه وحده قلات انا ما تسيني حطيت السميد. هادشي راه خاصو يتقابل وراه خاص باش شي واحد يجي يحس هذا الربيع يجي باش يتنقى هنا. راه هي وحده اخرى. هي راه هي اللي تنقال. لا هي باقي باقي مريضه. الله شراتنا. لا خصك تنقص عليهم هذا الربيع. عرفتي كي كتجي بنتها هاد. دابا مدرقه من الربيع اللي مدرقهم. واحد حطيت وحده. خيرات البلاد. ايه كنت زوينات هكا. هاد الكرافس كاع ما ناضوا داك. خبيزاها. خبيزه الطاكوطه. فين هي الطاكوطه؟ الزويتينات اللي عليهم ما كاينه كاع. الزويتينات اللي كاينه. هما غاديين تبارك الله دايرين. راه طاكوطه. راه وحده. شوفي هذا سواء عاملين ناضوا لنا هادو شدوا هذيك هي. تبارك الله. خصهم يتقابلوا. شو ديك الليمونه ولا ما طحال؟ هذيك حامضه. الليمونه طاير ليها الجدر. الليمونه طاير ليها الجدر. كيف طاير لها الجدر؟ جدرها من لتحت محسوك. مبروده. بقى هذاك العود داك العريش اللي كان طالع. ما عرفتش كان ديال داك النخل. شفتو داك اللي كنا زارعين في داك الحفره كان كيدوز منها الماء ديال. ها هي القرعه. ها هي راه ثلاثه. خصنا نقلعو هذيك الخضره خليها نبغوا ناكلوها. غرست هذه. شوفوا خيرات البلاد. واش غرستي؟ غرست هذه جبتها من زاوية التراب. شنو هي هذيك؟ الشجره كانت بحال خروعه الشجره. انا زاوية التراب هذا حبق. هنا غرسه. ندير به هي حبق. نديروا ليه قريب للدار. هذه ما تسني ناضت هنا. هذيك ناضت وسط الماء. ناضت منها الطاسه وسط الماء. هي ما بغيتش نقلعها مع صيفتنا. شوي شنو هذيك نقلع عليه لكن شوف القرعه تبارك الله وحده كبار منها خضره. وايده مزرعه. الحمد لله الناس صدقت لنا هذه وينينا وهاد الزويتينات سلفوا لنا. الزيتون. حامضه اللي ما شداتش. حامضه اللي ما شداتش. ها هي كاينه قرعه وحده اخرى هنا. هي راه كاينه تما وكاينه هذه اللي وريتك دوك علمنيها. هذه تكل هذا ياك. هذا حواني. هذه خاصها تسقى. هذه هي قرعه اخرى والنلوات. هذه شتيها؟ ها هي قرعه اخرى والنلوات. حرقات هذيك. لا
قالت لك انا اللي شوفي. الوقيته ديالها كتلبس ما دايره غتعاود تخلف. ببوش شحال بيني وبين ببوش غيكون دابا هنا دابا كتحب الوقيته ديالو كيخلف. ملي كيكون الشتا عاد فكرون كنديرو تنلقاوه. شو الياسمينه ليلى هادشي كيبغي يتقابل هادشي. شدي اللي ماتت شدي ما شدي قرعه. كاينه قرعه اخرى هي فينا هي كنبيع الخبيزه اللي بغينا وهذه راه هي الهيها هذيك الكبيره راه الهيها تبارك الله خضره هادو لاويين كنقلعوا هذه ان شاء الله. كياكلوك وكيوطاو على هادشي. انا دابا ما كنوطيش. هيا شتيها هادي خاصها تسقى فاطمه. شوفي شتيها والده هادي انت شوفي راه والده راه بغات تولد راه كبروا الروس. وين راه خاصها الماء لا لا راه قال لي جمال سقيو داكشي حيت الارض بدات كتنشف تبارك الله. وراه الحراره راه من الكمون وداكشي الاخر يا اختي اللي ما ناضش. اقطع عليه الربيع والتير كون بيتين راه خاصك تقابليه. هاد الطركوطه سميتو ها هو الراس تاع كتفرحي ملي كتلقاي داك سميتو بريده شي حاجه يعني دايره. ها هي قرعه اخرى تاني فاطمه وني وكل هذا الشيء كان هنا قرعه اللي تقلعت راه هادشي هادي مقروضه بحال مقروضه شتيها. وين راه كيدخل الزوين. هادي نخلوها غنخلوها شي هادي نخلوها ولا نحيدو على الزيتون. كان السلاوي هنا وكان عرفتي كان كيطلع تل هاد سميتو. ما عنديش انا الموت هذا راه راني هذاك صحابو موت بالله عرفتي راه الا الياسمين تا هادشي كامل خاصو السقيان. ليلى صافي ليلى هادي حرشه نقي هاد زويتين لا حرشه الا جريتها غضرني كنا زويدينه نقي هادي حيديها حيدي على هاد الزويتين. هذيك راه قرعه ايه حيدي هادي حيدها دابا نمشيو نحيدو الخبيزه يا بلا عمي نحيدو الخبيزه عاد نحيدو الربيع ويبقى لينا الغاز. هادي زينتين دايره جدر قاصح هي خليها راه كدير جدر قاصح هي فين غاديه وراه هي اللي واقيلا راه كانت. ملويه على الزيتون. هاتي بلاتي فاطمه نشوفوا ولا كانت دايره شي وحده راه هي دابا هي فكيت على الزيتون تكون والده شي وحده هنا مع سارحه. كتسرح هي كتطلق العروس. كتعاودنا نحيدو هادي خليها غير تاكبوا فيها مسكينه جريمه. راه صافي ها ولا الارض باقي سارده شتيها. هذا مي شنو ما عرفت كيف عقلت عليه. ربيع وين ما عقلت بها هو يا ويلي متى دابا يصيفطوا لك شي معزه ياكلوا لنا الزويتينات وياكلوا لنا الغليله. ديري لها قنبه وقابليها ويلي من حيد هاد الربيع تستعطيها تلقيها مع ياك تا هما شحال هما يطلقوا بهايمهم تا تيقول لهم تصرحها. كيفاش كتاكلوا شنو هو؟ هذا لا الحوان ما عقلتيش عليه. لا ما عرفتوش. انا اللي عندي ديك الورده كنا بيضاء كنقشروا بحالكم كناكلوا هذاك القلب ديالو. كناكل هذيك القرنينه. شوفي الزيت انا شغله على الربيع تبارك الله. الغابه خصنا نمشيو للغابه. هي كانت وحده هنايا. ليلى نمشيو للغابه نلقاوها فيها. ليلى شوف هاد اللعيبه شوف هي راه نايضه في الماء. انا توصل شنو هي هادي بعدا؟ البيدو كنا دايرين نوض وبلاتي تسحب لي او فيه وناضت. نسينا واش درنا معانا ديك لافوكا اللي في السطاح وهذيك الغاز. تا دابا لا سميتو راه قال لك غيصيفط لك هذاك الليمون. شديش نعم هاد السطيل ما عطاش هنايا. لا هذاك الشيء كنا دايرين معاه كنسقيو بهم. كنتو معمرينهم بالماء. الربيع هذاك كنعمرهم بالماء ثاني. نخل تبارك الله بدا كاينوض شتي. كنا دايرينو في الزون راه منين ما لقاش الماء. هي كان في داك غادي معاه. دابا ملي غيولي يهود الماء مع داك الواد غادي ينوض. اجي تشوفي القرعه هاي واخد داك الشيء الاخر ما هاي شدي ها فيها الشوك. واه حيدها انا غنمشي سخفت الشمس دوخت لي راسي. صبنا فيها ونشرنا فيها ودرنا فيها
تبارك الله. شتو الجريده كي دايره زوينه. قرعه راه كانوا زارعينها وكان كيسقى عليهم شي حد، وناضت تبارك الله. شتوها كي ولات. راه كاينه شحال من وحده، كاينه اللي مواصلهاش الماء دارت الوات تحرقات، وهذيك اللي جات في الطريق واصلها الماء جات في الهبطه ناضت تبارك الله. اوف نديروا عليها شي قصيريه ديال الطعام. عرفتي كتجي بنتها كتجي خطيره. كنا زارعين السلاوي واحد الصيف دوزنا. عرفتي البنه ديال الحاجه كتكون طريه ما فيها لا دويه لا والو غير الماء عادي. وشنو اخر تاني سلاوي. وكانت نيت بحال هذيك القرعه كانت الحمراء وما خسرات ما ناضتش ما صدقاتش. شنو تاني اخر؟ صافي سلاوي اللي كنا مبرعين فيه مزيان. ايوا دا ما كان انا فكينه. الخبيزه ها الخبيزه الخبيزه، شو الخبيزه تبارك الله، شو الخبيزه، شوف خيرات والبلاد. شوف تبارك الله. انا عارفه باش نقي ونحط. صوروا البهيمات. واش راه ما كتعرفيش تصوري. زقايه بتخليني ما كنعرفش نصور اختي. يا خليني. عندك شي مشكل؟ حنا راه قضيه لينا الغرض بارك علينا. زقاي داك الشيء واش رميتي انا ديك الشيء خليه لا مزيان. وهنا غنساليو الفيديو، غنختمو بهاد الطبيعه الزوينه. شكرا لكم بزاف على المتابعه، وسمحوا لي بزاف شحال ما بقيت حطيت لكم حتى شي حاجه. وشكرا للناس الجداد والقدام داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. وعواشركم مبروكه رمضان كريم، يدخل عليكم الصحه والسلامه والعافيه. بغيت نبارطاجي لكم بزاف الحوايج ولكن ما عنديش الوقت، وكاين بزاف الحوايج دركاتنا، يعني بزاف الحوايج اللي عطلوني. صافي شكرا لكم كاملين وبوسه لكم كبيره، وكنتمنى نبقى نلوح لكم بالتتابع، مبقاش نغيب عليكم هاد الغيبه. وما تنساوش تشتركوا في القناه باش يبقى يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو على قد ما قديتو، وديروا لايك وخليوا لي كومونتير زوينين بحال وجاكم. وباي باي لكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. يلا نخليكم باي باي.